بارتي ديالنا دابا هما هادو لي زوبيراتور. شنو هو الديفينيسيون ديال ان اوبيراتور؟ Un opérateur est une opération mathématique qui transforme une fonction en une autre fonction. دابا هادي ديفينيسيون ماتيماتيك بان لوبيراتور هو واحد العمليه كتدخلها على واحد الفونكسيون وكتعطيك فونكسيون جديده. هي هادي واحد لوبيراتور غادي ندخلو على واحد الفونكسيون اف دو اكس غتعطيني واحد الفونكسيون جديده جي دو اكس. هي هادي الديفينيسيون ديالها سامبل. هادي الديفينيسيون ماتيماتيك. لانتربريتاسيون فيزيك احنا غنشوفو فاش غنوصلو لشي حاجه فيزيك غادي ندويو عليها. L'opérateur A qui agit sur la fonction f de x donne une nouvelle fonction g de x. Exemple, عندنا واحد l'opérateur A اللي هو هذا هو d au carré سي دي x. هذا دابا اوبيراتور. ملي غندخلو السي انا دابا على واحد الفونكسيون اللي هي واحد الفونكسيون نعتبرها هي جوج x d au carré ديال جوج x سي دي x كاري شحال هي صفر. اذا عطاتني واحد الفونكسيون جديد. ديك الفونكسيون الجديده اللي هي جي دو اكس هي هنا الصفر و اف دو اكس هي جوج اكس. عاوتاني لوبيراتور ندخلو على واحد الفونكسيون جديده اللي هي اكس كاري. اش تعطيني هي دي كاري اكس كاري سي دي اكس كاري غتعطيني شحال؟ غتعطيني هي جوج. اذا جي دو اكس في هذه الحاله هي جوج و اف دو اكس هي اكس كاري. مثال اخر على واحد لوبيراتور l'opérateur A اللي كيساوي موان اي اش بار دي سي دي اكس. غادي ندخلو على واحد الفونكسيون اللي هي ليكسبونونسيال اي كا اكس. اذا موان اي اش بار دي ديال ليكسبونونسيال اي كا اكس على دي اكس شحال غتعطيني؟ هي موان اي اش بار فوا اي كا. هاد اي كا اللي كانت فوق ليكسبونونسيال حدا اكس غادي تنزل لهنا لحقاش درنا هنا ديريفي بارابور اكس. دونك غتعطيني كتساوي هي اش بار كا اي فوا اي كاري فوا موان زان هي البلوس. دونك هي اش بار كا ليكسبونونسيال اي كا اكس. دونك لا فونكسيون جي اكس جديده هي هادي ولا فونكسيون اف دو اكس ديالي هي ليكسبونونسيال اي كا اكس. هاكاك. نرجعو دابا لهنا كما كتلاحظوا معايا هنايا هي هادي لينيرجي. ولوبيراتور اشنا هو دابا لا ديفينيسيون ديال بحال قلتي واحد لانتربريتاسيون فيزيك ديال داك لوبيراتور. مثلا دابا عندي واحد السيستيم كونتيك فاش كندير القياس ديال الانرجي ديالو داك ليكيفالونس ديال داك القياس ديال ديك الانرجي ماتيماتيكمون هو هذا هو اي اش بار دي سي دي تي. والقياس ديال لامبيلسيون يعني الكونتيتي دو موفمون هو هذا كنعبروا عليه باش بار سير اي فوا نابلا اللي هي دي سير دي اكس. اذا اي قياس ديال واحد السيستم كنغوبريزونطيه ماتيماتيك بواحد لوبيراتور. هذا هو اللي بيناتهم. هكاك نشوفوا دابا دي زوبيراسيون على هاد لي زوبيراتور. اول خاصيه ديال هاد لي زوبيراتور هي هاد لي زوبيراتور كاين واحد الخاصيه ديال لا لينياريتي. يقدر واحد لوبيراتور يكون هو لينيير ولا يقدر ما يكونش لينيير. المهم على هاد الشكل ملي كندخل واحد لوبيراتور على واحد التعبير مكتوب على هاد الشكل سي 1 اف 1 اكس بلس سي 2 اف 2 اكس. الا تمكنت انني نكتب هاد التعبير كيساوي هو سي 1 ا اف 1 بلس سي 2 ا اف 2 فداك لوبيراتور راه ان اوبيراتور لينيير. اكزامبل على هاد لي زوبيراتور لينيير هو اكزامبل ديال لا ديريفي دي سي دي اكس. اش كنعرفوا حنايا؟ الديريفي ديال واحد لاصوم دي فونكسيون هو الديريفي ديال دوك لي فونكسيون كاملين. هي هادي الديريفي ديال كل فونكسيون بحدها. هي هادي مثلا دابا لا دخلت دي سي دي اكس اعتبرته هنا هو ا اش تعطيني؟ دي سي دي اكس ديال التعبير كامل شحال كتساوي؟ كتساوي هي سي 1 دي اف 1 سي دي اكس زائد سي 2 دي اف 2 سي دي اكس. اذا دابا هاد دي سي دي اكس راه واحد الاوبيراتور اللي هو لينيير. ايضا لانتيغراسيون راه هي كنعتبروها حتى هي عمليه. لوبيراتور راه حتى هي واحد لوبيراسيون عمليه حتى هي لينيير. علاش لينيير؟ ملي كندخل لانتيغرال على واحد التعبير بحال هاد ار هي هاد لانتيغرال دي اكس
غادي ندخل الانتيغرال على التعبير ها هي ها وفي الاخر دي اكس. هذه راه ساهله، يمكن لي تكتب على هذا الشكل، هي سي 1 لانتيغرال ديال اف 1 دي اكس بلس سي 2 لانتيغرال ديال اف 2 دي اكس. اذا تمكنت انني نكتب على هذا الشكل. اذا هذا الانتيغرال راه هو واحد لوبيراسيون، هو واحد لوبيراتور لينيير. نجيو دابا لواحد لوبيراتور اللي هو لا راسين. لا راسين ايضا حتى هو راه اوبيراتور. اذا ملي كندخل هاد لوبيراتور ها هو على واحد الفونكسيون، واش هاد الجدر ها هو ملي غندخلو على مجموع ديال دي فونكسيون، واش يمكن لي انني نكتبو على هاد الشكل؟ ما يمكنش لي نكتبو على هاد الشكل. لا راسين ديال اف زائد جي ديال واحد الفونكسيون اف زائد فونكسيون اخرى جي راه ما كيساويش لا راسين ديال اف زائد لا راسين ديال جي. اذا هذا ما مكننيش باش نكتبو على هاد الشكل ها هو. هاد سي او سي 2 بحال في هاد الحاله غير هنا واحد وهنا واحد. اذا لا راسين ماشي اوبيراتور لينيير. مثلا اكزومبل اخر على اللوغ. اللوغ ديال شي فونكسيون اف، هو اللوغ راه ماشي اوبيراتور لينيير. كانت عندي اللوغ ديال اف زائد جي راه ما كتساويش هي اللوغ ديال اف زائد اللوغ ديال جي. اذا اللوغ راه ماشي اوبيراتور لينيير. ندوز دابا الكومبوزيسيون دوبيراتور. هاكاك دابا غادي ندويو على واحد الحاجه دابا مهمه. واحد الحاجه مهمه اللي هي الترتيب ديال هاد لي زوبيراتور. عندي دابا اوبيراتور ا فوا لوبيراتور بي فوا اف دو اكس. هاد لوبيراتور ها هو بي راه ديال اف دو اكس ماشي ديال ا. هنا الترتيب عندنا مهم. غادي نقول لكم فيزيكمون لانتربريتاسيون فيزيك علاش الترتيب راه مهم. علاش ا فوا بي راه ماشي هي بي فوا ا، مخالفه. المهم هذه بي اف دو اكس، وبما ان بي اف دو اكس اوبيراتور بي دخلت على واحد الفونكسيون اف دو اكس عطاتني واحد الفونكسيون جديده اللي هي جي دو اكس، والأوبيراتور ا دخلت على جي دو اكس عطاتني واحد الفونكسيون جديده اش دو اكس. هنا ماشي مشكل. En général, les opérateurs ne commutent pas, c'est-à-dire les opérateurs ne commutent pas. هذه دابا هي اللي غادي نترجمو دابا. دابا لاحظ معايا، قلنا بان لوبيراتور ما هو الا واحد لوتي ماتيماتيك كنعبروا عليه بحال القياس ديال واحد الكونتيتي. لينيرجي عندها واحد لوبيراتور ايكيفالون ليها، هو هادشي اللي كنا كنقولوا هنايا. لينيرجي القياس ديال لينيرجي اوبيراتور ديالها هو هذا. القياس ديال لامبيلسيون لوبيراتور ديالها هي هذا. القياس ديال البوزيسيون لوبيراتور ديالو حتى هو كاين لوبيراتور ديالو. دابا الفرق هنا، الفرق بين لا ميكانيك كلاسيك ولا بين لا ميكانيك كونتيك هو كاين واحد الفرق. لا ميكانيك كونتيك اش كتقول لك؟ الا كنتي غادي تقيس لينيرجي ديال داك السيستم هو الاول. دابا كنعطيك مثال على جوج ديال لي زوبيراتور هما هادو، مثلا لوبيراتور او و بي. كيقول لك الا كان عندك واحد السيستم ودرتي قستي لينيرجي ديال داك السيستم هو الاولاني، عاد قستي عاوتاني لينيرجي قستي لامبيلسيون ديال هذاك السيستم في المرحله الثانيه، راه ماشي هي العكس. ماشي هي ملي غادي تجي تقيس لامبيلسيون ديال داك السيستم عاد تجي تقيس لينيرجي ديال داك السيستم. علاش؟ كنلاحظوا حنا في لا ميكانيك كلاسيك مثلا، الى في لا ميكانيك كلاسيك ملي كتبغي تقيس مثلا بغات تقيس الفيتاس ولا البوزيسيون ديال شي جسم، هذاك القياس اللي غادي دير على داك الجسم راه ما غادي ياثرش على الحاله ديال داك الجسم. هذه هي لا ميكانيك كلاسيك، داك القياس اللي غدير ما غيأثرش. يعني ان الترتيب ماشي مهم ديال دوك القياسات اللي غادي دير. ولكن في لا ميكانيك كونتيك ملي كندخلوا للميكروسكوبيك كتولي عندها هذه المساله ديال الترتيب ديال القياس. شكون اللي قصد؟ الا درت القياس ديال الانرجي ديال داك السيستم راه كاين واحد الاحتمال باش نبيرتير بيه هذاك السيستم، يعني باش داك السيستم يقدر يحدث فيه واحد التغير، لحقاش داك الشيء جد ماكروسكوبيك. اي حاجه هذوك الاجهزه اللي غتستعمل انت باش غدير هذاك القياس راه يقدر ياثر على السيستم. هادشي اش كيعني؟ الا درتي القياس ديال الانرجي عاد تبعتيه بالقياس ديال لامبيلسيون ما غاديش تعطيك نفس الريزلطه. الا درتي القياس ديال لامبيلسيون عاد درتي القياس ديال الانرجي. هنا هادشي هو علاش الترتيب مهم في لا ميكانيك كونتيك، وهادشي هو اللي كنعبروا عليه هنا، كنعبروا ليه بهاد لي زوبيراتور بان لوبيراتور ا بي فوا اف دو اكس راه ماشي هي بي فوا ا فوا اف دو اكس.
المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا هذه المسألة فيزيكمون. On écrit A, B. L'opération de commutation entre les opérateurs A et B est. هذه كتسمى دابا هذه هي اللي كنسميوها دابا الكوميتاتور. هذا كيتسمى كوميتاتور A B. الكوميتاتور A B اش كيساوي هو القياس ديال A متبوع بالقياس B ناقص القياس ديال B عاد متبوع بالقياس ديال A. هنا كيكون عندي اختلاف وكنقول بان هاد لي دو اوبيراتور كوميت ملي كيكون عندي داك الترتيب ماشي مهم. هذه هي ديال هذا بحال قلتي هذه هي لانتربريتاسيون فيزيك ديال هاد لي دو اوبيراتور كوميت. بحال هنا اش غتكون عندي ا بي موان بي ا كتساوي صفر. هادشي كيعني بان ا بي كتساوي بي ا. المهم سوا هي هذه الكوميتاتور ا بي فوا اف دو اكس راه كتساوي هي ا بي موان بي ا كلشي فوا اف دو اكس. كنشر هنا هاد اف دو اكس افيك هي هادي اللي قلنا ا فوا بي اف دو اكس راه ديفيرون ديال بي فوا ا فوا اف دو اكس. هي هادي الرمارك اللي قلنا اون دي كو دو اوبيراتور كوميت لورسكو الكوميتاتور ا بي كيساوي صفر يعني ان ا بي كتساوي بي ا. نديرو اكزامبل دابا لهاد الكوميتاتور. ها هو اكزامبل. الا كان عندي واحد لوبيراتور ا اللي هو دي سير دي اكس وعندي واحد لوبيراتور اللي هو اكس كاري. اوبيراتور اكس كاري مثلا قلت لك بي اف اكس راه بحال كنقول لك اكس كاري اف اكس. دابا عندنا واحد الفونكسيون اف اكس ايت اون فونكسيون كالكونك. غادي نحسبو دابا ا فوا بي فوا اف دو اكس. ها هو ا قلنا هي دي سير دي اكس و بي هي اكس كاري فوا اف اكس. اش قلنا قبيله؟ قلنا بان هاد بي راه هاد الاف دو اكس راه ديال بي. هنا الترتيب مهم ا بي ماشي هي بي ا. اكس كاري فوا اف دو اكس. اذا عندي هنا الديريفي ديال جوج ديال لي فونكسيون. هي كنحط الديريفي الاولى ونحط الفونكسيون الثانيه زائد الديريفي الثانيه ونحط الفونكسيون الاولى هي هذه. غنديريفي اكس كاري اللي هي جوج اكس اف اكس زائد اكس كاري ديرو اف اكس سير دي اكس. المهم هادشي هو اللي عطانا. ندوزو دابا نحسبو بي فوا ا فوا اف دو اكس. كتعني هي تحط لوبيراتور بي هو الاولاني هو اكس كاري احنا حطيناه. لوبيراتور الثاني هو دي سير دي اكس فوا اف اكس. اذا اش كنلاحظوا بانهم بجوج مختلفين. ا بي فوا اف دو اكس ماشي هي بي ا اف دو اكس. هاي كتلاحظ بلي هادي راه هي هادي وعندك هنا واحد لو تيرم زايد اللي هو جوج اكس اف دو اكس. اذا اش كنلاحظوا بان ا بي اف دو اكس ديفيرون ديال بي ا اف دو اكس.